سورة الفلق مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف لام پیش قل، همزة زبر قل عين و پیش عو، قل أعو، ذال پیش ذو، قل أعوذ، با زير بي، ربا زبر رب، برب، با لام زير بال، برب، فا زبر فا، برب الفا، لام زبر لا، برب الفلا، قاف زير قي، برب الفلق، وقف قل أعوذ برب الفلق، ميم نون زير من، شين را زبر شر، من شر، را زير من شر، ميم ألف زبر ما، من شر ما، خا زبر خا، من شر ما خا، لام زبر لا، من شر ما خلا، قاف زبر قا، من شر ما خلق، وقف من شر ما خلق، واو زبر و، ميم نون زير من، ومن، شين را زبر شر، ومن شر، را زر، ومن شر، غين ألف زبر غا، ومن شر غا، سين زير سي، ومن شر غاسي، قاف دو زير قن، ومن شر غاسق، همزة زير إي، ذا الألف زبر ذا، إذا، واو زبر و، إذا و، قاف زبر قا، إذا وقا، با زبر با، إذا وقب، وقف ومن شر غاسق إذا وقب، واو زبر و، ميم نون زير من، ومن، شين را زبر شر، ومن شر، را نون زير، ومن شر، نون فا زبر نف، ومن شر النف، فا كرا زبر فا، ومن شر النفا، فا كرا زبر فا، ومن شر النفاثا، تذيتي، ومن شر النفاثات، فالام زير فيل، عين بيش عو، في العو، قاف زبر قا، في العقا، دال زير دي، في العقاد، وقف ومن شر النفاثات في العقد، واو زبر و، ميم نون زير من، ومن، شين را زبر شر، ومن شر، را زر، ومن شر، حاء ألف زبر حا، ومن شر حا، سين زير سي، ومن شر حاسي، دال دو زير دين، ومن شر حاسد، همزة زير إي، ذا الألف زبر ذا، إذا، حا زبر حا، إذا حا، سين زبر سا، إذا حسى، دال زبر دا، إذا حسد، وقف ومن شر حاسد إذا حسد.